السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كما عرفتوا بان نجاة عتابو زوجات بنتها، يعني علنات على الخطوبة ديال بنتها. داكشي داز زوين، والبنتها الوحيدة اللي عندها سامية، عندها دري اخر وعندها بنيه وعندها وليد. داكشي داز زوين، وكان حاضر الطليق ديال نجاة عتابو حسن ديكو، كان حاضر حتى هو الخطوبة ديال البنت ديالو. داز داكشي زوين، وهي طلعت غزاله ما شاء الله عليها، ما شاء الله عليها. ونجاة عتابو هي وبنتها تبادلوا في مواقع التواصل الاجتماعي صور وفيديوهات لهاد الخطبة هذه، الاجواء ديال الخطبة كيفاش دازت وشكون كان حاضر. وخليكم مع الفيديو باش تشوفوا التفاصيل. نجاة عتابو والخطيب ديال بنتها في الانستغرام. السلام عليكم، حتى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله.